إدريس طاب فيه سناء ثم إرهاق منهم وعلي وأحمد النجباء منهم محمد النجل أبد لا يأمر يلقوهم كرماء القمام المسلمان نجل سبيل لدونه جواء ثم شيخ وآل نجل أبيك من بأمره زرقا وهم شرفاء نسبة الهمام إليه خير خلق ويسبق الانتماء شفتنا ثم أريد لعيا بدار بسارة مسكت الراس شيء فيه ابتداء شفتنا ثم أريد لعيا بدار بسارة مسكت الراس شيء فيه سيدا طاهرا سيدا طاهرا سيدا طاهرا سيدا طاهرا ولدك شهيدا وكرما بين آبين نجيما مرغبا عشقته على نفس الإيمان العلم يا لها يا لها يا لها إنكم شهدنا المبهوك بعد علوم جل عند انتشاره العلماء شهدنا من ويهدي في قلبه أبناء يأتنا شاغل الناس شهر بطاعة المولى ناشطا في الإبادة أعداء يأتنا ويرمى مقام كل فريد وريالات العلماء سنة الرسول بغرب بعد أن أنعمته القدماء شهدنا والد الإمام بسبت بعد عشر وما أتى أرباء شهدنا شاهد الخطب